السلام عليكم اخوتي، معكم في قناة لي فاميلي. فيديو جديد او vlog جديد من طنجة الى المدينة. اللي غادي تقولوا لنا في كومونتيرات. مرتاحين ça va؟ شوفوا تبارك الله كي منورين. صافي يلا let's go، خليكم مع الفيديو. Let's go. باش الدين خوتي مروان عساس، هاي كي كتشوفوا. نقولوا لهم مدينة ولا ما نقولوا لهمش؟ لا. خوتي توقعوا المدينة اللي غنمشيو ليها وكتبوها لنا في التعاليق. يلا let's go. مروان عساس صافي نديرو فيها شي مقلب دابا. يلا سير سير. سمعتنا كدير راسها ناعسه، ناري بداو يدبجوا عاوتاني هنايا ناري. يلا تما خوتي كتشوفوا شادين الطريق واعرة، اجواء واعرة. ديروا حركة اسطورية اللي هي like و subscribe وفعلوا الجرس باش يوصلكم. كنبغيوكم كاملين. خوتي، ما بقى والو وصلوا تقريبا، قربنا. يلا هو let's go، غنشاركوا معكم. بغيتو نديرو شي تبحيره قلنا في كومونتيرات. دابا وصلنا. خوتي ها هي الدخلة، بلاتي غنوريكم واش تعرفوا المدينة اللي حنا فيها ولا ما تعرفوهاش. يا خوتي يعرفوا ولا ما يعرفوش؟ صافا يكتبوا، يعرفوها. المهم الا عرفتوها كتبوا لنا في التعاليق. يلا مرو مازال ناعسه. مرو خوتي هي فايقه، مرو ما بغاش تصور معنا. شوفوا البحر راه عامر، واخا دابا راه 7 دابا كذا كذا 8، البحر مازال عامر. بلاتي حنا دابا دخلنا الوسط ديال المدينة. هاو دابا les commentaires توقعوا المدينة اللي حنا فيها. نتوما كي كتشوفوا مازال غندخلوا للداخل ديالها. نتوما خوتي كتشوفوا غنزيد نبين لكم مزيان باش تعرفوا. نتوما هودو دابا توقعوا. حنا دابا وصلنا، دابا غنمشيو ندور. كان صفاء يكونوا كنعرفوا المدينة ولا ما عرفوهاش؟ كنعرفوها. يكونوا عرفوها باينة. اجي لهنا. ها انتم اختي كي كتشوفوا هادشي زوين هنايا. المدينة ضروري خصكم تسوقوا عند المدينة. بلاتي. سياحية. مدينة سياحية والناس كيجيو لها بزاف السياح. اجي نمشيو من هنايا. ها انتم اخوتي كي كتشوفوا مرو بقات اللور، هي عاد جاية عندنا. خوتي الا بغيتو تخيل نديرو هنا شي فكرة ديال غميضه، يجيو العائلة كاملة ونصوروا هنا فيديو غميضه. عرفتي كي غتجي اخوتي واعرة. الا بغيتو توصلوا الفيديو ل 1000 like وغنديروه و40 commentaire. يلا let's go نكملوا الجولة ديالنا في المدينة اللي علامة استفهام عليها، انتم اللي غتعرفوا عليها. واو اخوتي. ها انتم كي كتشوفوا اغلبية هنا كيكونوا السياح بزاف، ياك صافا؟ مدينة سياحية هي على البحر. انتم كي كتشوفوا ها هي مروه يلاه جاية. اجي اجي نرجعوا عند مروه. خوت مروه هربوا، جري جري نشوفوا جري. شنو هادشي اصاحبي هنا كتشوفي؟ الرسومات واعرين اخوتي هاد الرسومات. يلا يلا زيد نكملوا الرحلة ديالنا. هادشي شنو هو؟ بلدي. في ماشية صفاء، صفاء في ماشية. واخوتي فين طلعت انتما كي واو شوفوا اخوتي صافي فين طلعت. ناري عندك اللي يمشيو يجريو علينا ولا يجيو عندنا شي واحد. هرب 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 هرب. ناري جري جري جري. خوتي دابا ندخلوا في واحد الكهف. ما عرف كي داير. ها انتم كي كتشوفوا. واو اخوتي يلا وصلنا اختي دابا، جلسنا دابا ناكلو. المهم درنا. يلا عندكم واحد التحدي، شكون غيسالي ميلفاي الاول؟ يلا هز هزي ميلفاي، هز هزي. يلا يلا سيروا هز هز ميلفاي. يلا شوف شكون يسالي الاول، عنده جائزة. يلا صفاء دوز مع رايب. سير مروه، شوف شوف مروه خوتي ناري. سير صفاء نشوف شكون غيغلب. يلا يلا سير سير مروه، شوف مروه ما قال والو. ناري تربس عليك صفاء. سير صفاء سير سير سير. هو نشوف شحال مازال، شوف ما قال والو. مروه مروه صافي تقريبا سلاسة. ناري اخوتي اجواء رائعة هنايا كي كتشوفوا. المهم مازال ما قلت لكمش المدينة، تكتبوا لنا التوقع انت في التعليق ونقول لكم انا حتى الاخر الفيديو. سير مروه شحال بقات؟ لا مروه بقات لها هنا عبده صافي هاد الحشيه كاملة. سير مروه سير. يلا يلا خوتي مروه هي اللي سالات الاولى وربحات صافي مازال لا شوية. شوفوا اختي صافي مازال لا، مروه هي الاولى اللي سالات. الرحلة ديالنا في المدينة اللي غتوقعوها في commentaire نقولوها لهم دابا خوتي. المدينة اللي هي لا نقولوها لهم حتى دابا صافي يكون سالا فيديو. لا خوتي صافي ما بغيتش نقولوها. كما تنساوش ديروا اشتركوا في القناة، تفاعلوا باش يوصلكم، جديد وكنبغيوكم كامل.